لا اله الا الله، صافي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ايوا الله يهديك وصافي. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى لكم ان شاء الله المشاهدين ديالنا دائما تكونوا مزيانين. فيديو جديد، نهار جديد، هانتوما معنا البنات. كتقولوا شنو هادشي، شنو كدير المرأة في البادية؟ هي اختي عندنا البطاطا هنايا، البطاطا راه الاخر ديال الفيديو درت لكم هو الاولاني باش تشوفوا. وهذا ما كان اخواتاتي، ونبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد المصطفى الحبيب يا رب العالمين. نسميو الله ونبداو البنات. عندنا البطاطا الحلوة والبطاطا العادية، البطاطا الرومية غسلتهم كيما شفتوني، سيري كنمسح فيهم، غادي نشويهم هكا مع نحيد لي ما نقيهم ما حتى شي حاجة. غادي نشويهم البنات في الفران، شي حاجة اللي هي زوينة. وبغيت عرفتوني انا كنبغي نبدل، وداك الشيء اللي غادي ندير غادي نشاركو مع خواتاتي. وهذا ما كان. ودي معيا من الكوكوط وعيا من كي دايرين بعدا. لاباس عليكم؟ غبرت عليكم ما لحقت والو يومين هادي وانا جيتكم البنات، ياك؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. شوفوا البنات اللي انا راه ما عنديش ال papier cuisson، داك ال carré ديال الفران، انا ما عنديش البنات. اللي عندها ديرو من الاحسن. عند صاب عندي الالومنيوم راني درته كيما شفتوا، فاتتني الهضرة. كيما شفتوا البنات كندير كل بطاطا كندير معاها شوية ديال زيت العود، شوية ديال زيت العود البنات راكم شفتوا، وكنلويها كنلفها مزيان في داك الالومنيوم ولا ال carré ديال المطبخ اللي عندكم، باش ما يخرجش من نص هذا البنات، باش يتشواو لكم في الفران وما ياخذوش لكم الوقت كثير. ايوا هذا ما كان خواتاتي، انا ديتهم من الفران يتشواو. انا غنجيبهم معايا دابا وغادي نجي دغيا tout de suite tout de suite. شفتوا؟ تعرفوا لا الزربه، راه خداو لي ساعة ديال الوقت البنات، ساعة وما كيتشواو تقريبا ساعة ديال المكانة. انا مشيت غسلت المواعن وجاو غسلت المواعن وجاو مواعن اخرين. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. الخير في المواعن في الكوزينة، سبحان الله العظيم. ايوا من بعد ما تشوات لينا كتجي محمرة، كتجي مقرمله كيما شفتوا ديال البطاطا الحلوة هادي، والاخرى البنات العادية الرومية. ايوا هذا ما كان خواتاتي، انتم معنا في هذا النهار ديال اليوم، الله يخطيكم علينا، ونتمنىكم ان شاء الله دائما تكونوا مزيانين البنات، دائما تكونوا مزيانين. شمني دهناها بالزيت كيعطيها ديك القرمشه وكيعطيها ديك التقرميله وكيتشواو مزيان. انا ما غاديش نقشرهم البنات، ما نقيهم ما والو. ملي غسلتهم مزيان ومسحتهم صافي غادي ناكلهم هكا البنات. انا ما عنديش الكفتة، عندي صدر ديال الدجاج في الثلاجة، كاين عندي شوية ديال الدجاج جبدته من الفريغو كنحك فيه كيما شفتوا في الجهة الغليظة بالحكاكه الغليظة، راه كيجي بحال الكفتة تا هو. وانا اصلا انا ما بغيتش الكفتة، بهاد الوصفة هادي ما بغيتش الكفتة، بغيت هاد الطريفة ديال الدجاج وما فيه ما يبقى يطقطق فيها هكا بالموس، قلت راه نحكو بالحكاكه. وهذا ما كان خواتاتي، كيجي زوين البنات. راني حكيته، غندوز نشرد عليه واحد البصله وغادي نديرهم في المقله، وغادي ندير معاهم شوية ديال الزيت، زيت العود، وشوية ديال البزار، وشوية الملحة، قبيصه ديال الملحة، وغادي نشحرهم في المقله. وهانتوما معنا خواتاتي الله يخطيكم علينا. كاين البرد البنات، الله يرحمنا يا ربي. البنات راه غادي نشلضها رقيقه بزاف، شفتوها خصها تشلض رقيقه بزاف البنات. هذا ما كان، نشلضوها رقيقه ونديروها مع داك مع الدجاج كما قلت لكم في المقله، وشوية الزيت والملح والبزار، ونشلضهم. وهانتوما معانا الله يخطيكم علينا. تشلضهم يكونوا رقاق شوية البنات، بغيناهم حنا راه يكونوا رقيقين. عندي الفرامه اللي الهاشوار ديال البلاستيك اللي كديروا ما درتهاش، ما فيه ما يجبدهم ما فيه ما يقوي عليه قوة الماعن. ولا اله الا الله محمد رسول الله. الله يجعل سيد ربي ويرحمنا. البنات درت داكشي يتشحر، البصله والدجاج درتهم يتشحروا، راني صايبت la sauce béchamel وهانتوما معانا. la sauce béchamel ما شاركتهاش معكم، راه كلشي كيديرها، شوية الزبدة وشوية الملح شوية البزار البنات، واللي ما بغاتش الزبدة ما كتاكلهاش دير زيت العود، راه تا هو كيجي في la sauce béchamel كيجي بنين وكيجي زوين. بعد المرات انا كندير غير زيت العود البنات. هذا ما كان، عفوا سمحوا لي البنات وحلات ليا هاد الدجاج من بعد ما تشحر هو البصله البنات. هو هذا انا نديرو في الطبسيل وانتم معنا خواتاتي. ولا اله الا الله محمد رسول الله. الله يجعل سيدي ربي ويرحمنا بشي شتيوه تكون على قد النفع، واللي ناوي شي الله يكمل لي فيها البنات. انا بحال اللي بغات تعقد ليا la sauce béchamel ودزت كنحرك فيها، شفتوها دارت الخيط. راه ملي تشوفوها غتعقد ليكم تحركوها مزيان مزيان البنات، تحركوها نيت، ديروا تحركوها بال fouet ماشي بالمعلقه، بال fouet باش كتطلق وكدير الخيط. صافي ما كتزيدوا لا حليب لا والو. صافي دابا ها هي مزيانه معانا، ها هي طلقات. دابا غادي نجيبو ال moule اللي غادي يدخل الفرن البنات ديال الدجاج هو هذا. وغادي تقولوا شنو غادي دير هادي، هانتوما غتشاتو معنا خواتاتي الله يخطيكم علينا. ايوا هانتوما البطاطا نفتح معكم وحده وغادي تشوفوها طيبة تبارك الله كي المخ، على ريحه طالعه من البنات شي حاجة زوينة بزاف. ايوا هذا ما كان اخواتاتي الله يخطيكم علينا. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله، حنا البطاطا بكري كنا كنشويوها، انا كنعمر البنات شتيها كنعمر ب la sauce béchamel، وغادي ندير شوية ديال الصدر ديال الدجاج مع البصله. وانا ما كيجي معاهم ال fromage mozzarella، انا ما عنديش fromage mozzarella، اكتفيت بداك الفرماج المربع. ولكن هذاك الفرماج المربع البنات راه فيه ماركات، فيه شي 3 الماركات ولا 4. انا عندي هاد الماركة هادي زوينة، هاد الماركة رطبه وكتذوب كتجي زوينة. كاين واحد الماركات اخرين ما كيطيبوا كيقصاحوا. شتو البنات راني وريتكم ما تفلحوهاش من الراس للراس، كتخليو شي 2 سنتيم في القناة عاد كتفتحوها. شفتوا كتجي زوينة بزاف البنات. راه غادي نعاود نرجعها للفران، راه كلشي طايب، الدجاج طايب، البصله طايبه، la sauce béchamel طايبه. غادي نرجعها للفران تتحمر ديك la sauce béchamel، تحمر راكم عارفين تحمر يويدو شوية الفرماج ونخرجوها من الفران شي ربع ساعة صافي البنات ولا 10 دقائق. كيجيو زوينين بزاف. بنادم يبدل شوية على الطاجين، على الكوكوط، على المرقه، على الشلاضه، على حتى شي واحد ما تزاد معلم، حتى شي واحد اخواتاتي ما تزاد معلم، كلشي شي كيوري شي وصافي. هذا ما كان. هادي قلت لكم البنات البطاطا بكري حنا كنا كنشويوها الحلوة، ماشي هاد الرومية، كنا كنشويو الحلوة حنا والوالدين ديالنا الله يرحمهم ويرحم جميع امه محمد، كانوا كيشويو البطاطا الحلوة كتجي زوينة، كيشويوها وكنديروا فيها الكمون والزيت العود. كنعمروا اللاطه، كانت مولا رحمه تعمر اللاطه ويدخل الفران تشوى صافي، وكنديروا فيها الكمون والزيت العود وكتجي زوينة. ولكن دابا الوقت تبدلات، دابا ولاو كيديروا حتى الرومية حتى هي كيديروها كتشوى. ايوا هذا ما كان اخواتاتي. هاد الماكلة ديال البنات المراة اللي خدامه عندها انا في الدار اجنبية، المهم اجنبية ماشي مغربية، اجنبية، كتصاوبها هي كتصاوبها، وقلت نشارك مع المشاهدين ديالي. هي كديرها ب la sauce، كديرها ب fromage mozzarella، انا ما عنديش fromage mozzarella. ايوا هذا ما كان اخواتاتي اللي خطاكم علينا شي يوري شي. خدامه عندها كصوبتها، كتصاوبها مع المرات كتصاوبها، كي راه شحال ما صوبتها. ايوا قلت راه نصاوبها للمشاهدين ديالي، وبغيت حتى احنا بغيناها تشهينا، ومالي الدار ديالي قال لي صاوبها لينا، قلت لهم شنو نطيب لكم، وقال لك صاوبي لنا هذيك البطاطا. ايوا بغاو لي ديك السيمانة، بالحق ما كانتش عندي البطاطا كبيرة، هي كتبغي البطاطا تكون كبيرة بزاف، ما كتبغيش البطاطا الصغيرة. داتني الهضرة هذه البطاطا الحلوة البنات، شتي الحلوة نسيت ما قلتش لكم، درت فيها شوية زيت العود والكمون، وتفكرنا الوالدين وتفكرنا. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. كتجي زوينة الحلوة مع الكمون والزيت العود، كتجي شي حاجة اللي هي زوينة زوينة بزاف البنات. شوفوا lavabo راه عامر بالمواعن تاني، شوف الواحد يولي يقول كنت نشري غير سطرة حليب وخبز ناكل ونمشي نعس ولا الحال هادي. لا اله الا الله محمد رسول الله. واحد هو اللي يجي ويجيب معاه، شتو ديما الواحد هو اللي يجي ويجيب معاه. انا جيت وجبت معايا، شتوني البنات. ايوا هي دغيا شي 10 دقائق شعلتي لها غير من الفوق البنات، حكا راه ما شعلتش عليها لتحت، راها طايبه البطاطا، شعلت عليها غير من الفوق. حتى دابا داك الفرماج وتحمرت شوية ديك la sauce béchamel، صافي وراني خرجتها. كتبان لكم القصريه محطوطة. انا غادي البنات غادي ناكل، غادي نتعشى، وغادي نوض نصايب واحد 20 ملويه بغاتهم واحد المراة، غادي تجي لي غدا تديهم الصباح. قالت لي جيبهم لي معاك، قلت لها راه غدا انا ما خداماش. ايوا راه غادا تجي ليهم تديهم. وهذا ما كان اخواتاتي، غادي نشمر ونقفض وندير الشمار ونوض نصايب لها 20 ملويه، وبغاتهم شوية كبارين ماشي صغيورين. ايوا شي جبت قصريه حطيتها حدايا. هو هذا البنات بعد ما كيطيب كيجي زوين بديك la sauce béchamel وبداك الدجاج والبصله وداك الفرماج البنات، كيجي زوين بزاف. مش شهيتكم فيه، اللي شاهين تسمح لينا واللي محمد تسمح لينا، واللي ما مشاركاش معنا في القناة دخل تشترك، كاين ديما الجديد، كاين ما يتعطى، شاركوا معنا باش الفيديو اللي لحتي يطلع ليها. وهذا ما كان، راه ماشي كنوريكم، راه ما كنبغيش ديك الكلمة ديال بنادم كيدير راسو عارف وكيبغي يوري ويبغي، لا خايبة ديك القضية بحال هكاك. راه شي كيوري شي وبنادم عنده الاجر وكيسكت ما كيقولش شي. البنات كيفاش كيجي، قرب ليا لولدي الكاميرا بان مزيان شي باش كتجي مشاهدكم. على قوة الله كبار لشنو راه خايب القضية كيدير راسو عارف وكيقول لك لا انا راني معلم وراني عارف، ولا راه واحد بنادم حي في الدنيا هو كيزيد كيعرف. راه كاينين شي ناس جهاد منا حنا، كاينين شي ناس جهاد منا حنا وقارين وواصلين قارين على هادشي ديال الطبخ. حنايا المبتدئين راه شي كيوري شي وصافي. وهذا ما كان اخواتاتي، انا ما عمرني كنقول كنعرف ولا حافة ولا لا، ما كنقولش ما. ايوا هذا ما كان اخواتاتي، هذيك الفكرة شوية شوية عند الناس، شوية كتجيني انا شي شوية طايحة وصافي. وهذا ما كان الواحد، وديما الواحد يمشي حدوره ويمشي على قدو ويكون راسو صغير. وهذا ما كان، لا يخطيكم علينا. وما تنسوناش البنات في ال like، اللي بقات معنا حتى لهنايا ديرنا ال like، الله يجازيكم بالخير، وكاين ديما الجديد. وهذا ما كان اخواتاتي، ونتلاقاو شي فيديو اخر ان شاء الله.